إنكم أيها الضالون المكذبون لأكلون من شجرة من الزقوم ومالئون منه الغدق فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن مسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء وجعلناه حطاما فظلتم تفكرون إننا مغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء وجعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم حجرتها أم نحن الموسعون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم ألا تسمعون كله وإنه لقسم وتعلم عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون تجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون نحن أخرجهم ولكن لا تبصرون ولولا إن كنتم غير مدين تنظرونها إن كنتم صادقين وأما إن كان من المقربين فروح وريحان ونعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتشرب الجحيم إن الأزواج والبيت بكل شيء عليم والذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على الأرض يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يخرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله ما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإليه ترجع الأمور يولد الليل في النهار ويخرج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه والذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير وما لكم ألا تؤمنوا بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخرج ميثاقكم إن كنتم مؤمنين والذي ينزل على عبده آيات بينات ويخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ما في السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله ما تعملون خبير ماذا الذين ينفقون منكم العذاب ينادونكم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وربصتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله إلى البر واليوم لا يدخل منهم مؤمنة ولا الذين كفروا وهم الناس يومون وبئس المصير ألم يأمن للذين آمنوا أن لا تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكون كالذي أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم أمر فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بين لكم الآيات لعلكم تعقلون إن المصدقين والمصدقات وقالوا الله سننزل وأخره ولهم أجر كريم والذين آمنوا بالله ورسوله أولئك هم الصديقون الشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا كذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم اعلموا أن الله اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب وله وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر كأرض السماء والأرض وعدت للذين آمنوا بالله ورسوله ذلك فضل الله يؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه والله بكل شيء عليم ما أصاب من مصيبة إلا في الأرض ولا ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا حديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله ينصره بالغيب إن الله قوي عزيز ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى بن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين رأفة ورحمة ورهبانية ابتغاءها ما كتبنا عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رأوها حق رعايتها